عواشر الدراري، معاكم ايوب خلفاوي كيف ديما. المهم اليوم غنهضروا على ال programme اللي كنت كناكل في période de masse اللي وصلتني 90 كيلو، ولا خفت نكذب 89 كيلو فاصلة 73. شنو هو هذا ال programme؟ ال programme راه كله ماكله، ما كان فيه حتى شي complément. يعني الا بغيتي توصل راه ما تبقاش تشوف ال complément هو اللي غيوصلك، الماكلة اللي كتقصي هي اللي غتقدرك، هي اللي غتزيدك، هي اللي غتوصلك. ياك اسيدي. دابا غنقرا عليكم programme. ال programme كانت الصباح كيف نفطر، كناخد 100 غرام ديال ال flocons d'avoine اللي هو الخرطال ولا هو الشوفان، كنديرو مع الماء سخون، كنخليه حتى كيترخى، وكندير مع الحليب، كنضرب، كنزيد عليه التمر، كنضربو وثلاثة البيضات كاملين، كنمشي نقرا ولا نخدم ولا هذا. من بعد 3 السوايع، كل 3 السوايع غتبقاو تاكلو 3 السوايع. كنت كنضرب طون، باطا ديال الطون، ماشي السردين، باطا ديال الطون ديال 7 دراهم. وكنت كناكل بطاطا مسلوقة و 100 غرام د الرز مسلوق، 100 غرام د الرز مسلوق ماشي ما مسلوقش، قبل ما يتسلق 100 غرام، الا سلقتيه غتولي شي 500 غرام، ما تقدرش تضربها. من بعد 3 السوايع كان الطون بوحدو وتفاحه. الا ما كان عندي الطون كان في الدار الدجاج، كناخذ 100 غرام ديال الدجاج، كنشحرها وكنقصيها مع تفاحة، بنانه، المهم اي فاكهة. الوجبة الرابعة كانت هي اللي قبل ما يمشي la salle، كانت هي جوج بنانات وقهوة كحلة. ما كانوا جوج بنانات كنضرب جوج تفاحات، ما كانوا جوج تفاحات كنضرب جوج ديال البطاطا ديال les carbohydrates، سوا كانوا بسكوي كدا. المهم اصلا داكشي اللي كتاكل راه كيمشي، فاش كتمشي كتحرق، كتمشي كتحرقو في la salle. هادي كيفاش كيجدد لك الجليكوجين في العضلة ديالك باش تمشي وعندك la force مزيانه. القهوة كحلة راك عارفين الكافيين فاوت ال pre-workout. انا قلت لكم وصلت ل 90 كيلو بلا حتى شي supplément، يعني تبقاو ديروا ديما ببالكم supplément هو اللي كيوصل. ياك الدراري. الوجبة الخامسة كانت مور l'entraînement، كنمشي للدار، كنت معلومات كنديها معايا la salle على حسب la salle. كانت هي 4 ديال البيضات، جوج كاملين وجوج ما كاملين. علاش تقول لي علاش كتاكل البيض كامل وعلاش ما كتاكل؟ انت في période de masse باغي تعمر. انا كنت ضعيف في الاول، يعني خاصني ضروري احتياجات اليومية ديالي من الدهنيات، يعني حتى الدهنيات خاصني ندخلهم، والدهنيات اللي كاينين في صفات البيض غير مشبعة، يعني مزيانين. وكنت كنقصي معاهم بطاطا مسلوقة، بطاطا كانت فيها 100 غرام، كنت كنضرب بطاطا كبيرة. الوجبة السادسة اللي قبل ما نعس بشي ساعة المكانة، كنت كنضرب جوج دانونات. ما كنتش كنركز على بيرلي، ماشي بالضرورة يكون بيرلي، يكون حتى دانون 2 دراهم عادي. وكنت كنضرب معاهم بطاطا مسلوقة وكاس ديال الحليب. علاش كنضرب دانون وعلاش كنضرب الحليب قبل في الوجبة التالية؟ حيت فيهم الكازيين اللي كيخلي الوجبة تمتص شوية بشوية، يعني كتبقى لي فداتي بزاف، يعني العضلة ديالي كتستافد منهم ماشي في دقه واحدة، كتستافد منهم في ديك الفترة كاملة اللي كنكون ناعس فيها. وهذا مزيان لاي لاعب كمال الاجسام. الا ما بغيتيش تاكل هادشي كتستعمل caséine complément whey، بحالو بحال اي whey، هو الهضم ديالو ثقيل. الا حسبتو الدراري هاد ال programme هذا تلقاوه ما فيهش حتى 40 درهم ولا 50 درهم في النهار، وهو اللي يوصلك. وكون على يقين الا كليتي مزيان وعرفتي اش كتاكل ما تحتاجش ال complément، ما تحتاجش كاع ال complément، surtout في période de masse. كنشوف دابا الدراري كيمشيو كيقصيو serious masse وكدا، علاش تضيع فلوسك اصاحبي بداك الشيء خوا الخاوة؟ سير قصي مزيان وكل مزيان وكلوا مزيان الدراري باش تقدروا. راه الماكلة هي اللي كتقدر ماشي complément. تهلاو في راسكم، الا عجبكم الفيديو ديروا like، ولا ما عجبكمش ديروا dislike. تهلاو في راسكم، ما تنساوش تابوناو معايا في.